معبرا عن آمال وفكر الشعب المسلم في بنغلاديش، وهو لم ينسى أنه جندي في معركة، فمنذ بدأ كلمته يحدثنا حديث الجندي الذي خاض الحرب العالمية الثانية، ثم يريد منا أن نستعمل الطائرات بالحس العسكري أيضا كوسيلة إعلامية بما نريد أن يكون بيننا وبين الشعب في إيران من وسائل اتصال ومن تعريف وتوضيح للرؤية وللقضية. ثم هو معنا في أنه من الضروري أن تشكل قوة للسلام، ونحن معه في أنه لا بد أن تكون هناك قوة تحت تصرف قادة الأمة العربية والإسلامية. واسمح لي يا سيادة الرئيس، فإن الأخ المتحدث يقول إن وقتك مع جندك هناك في الجبهة، هؤلاء أيضا جندك هنا، وكل منهم سوف يعود إلى بلده وإلى دولته جنديا للعراق. وقد سعدت وشرفت في اليوم الذي كنت على أن أشرف به في العراق، سعدت وشرفت بمقابلة شقيقك الرئيس محمد حسني مبارك، وحملني إلى الشعب في العراق وإلى الجيش في العراق وإلى الرئيس البطل صدام حسين كل التحية وكل الإجلال وكل التقدير. معكم دائما من شعب مصر، معكم في كل خطاكم وفي كل طموحاتكم. الكلمة الآن لفارس من فرسان السنة النبوية، وكم نتحدث في إعجاب وإكبار أن الشعب هنا وحدة واحدة ورأي واحد، ولا أدل على هذا من هذا القريب الذي سمعناه من السيد محمد طاهر الموسوي تحية لقائد العراق وللدافع والذائد عن الأمة الآن وعن كل الشعوب العربية في كل مكان، الذائد عنها وعن عرينها. كم رأينا هذه الوحدة متألقة بين شقي الأمة، وها نحن أولئك نعانق هذه التحية بتحية أخرى من أهل السنة، من الأخ إحسان إلهي ظهير إمام دار الحديث في باكستان. فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. صاحب الفخامة، أصحاب المعالي، أصحاب السماحة، إنني لفخور بأنني قد شرفت باللقاء معكم، وشرفتموني أن أقف أمامكم مرة ثانية، وأن أقف أمام صدام بغداد هارون ومامون. ولا يهمني مثل ما يهمني أنه وال لبغداد، بغداد أبي حنيفة وأحمد بن حنبل، بغداد الجيلاني وبغداد الرفاعي،
بغداد السلام والإسلام، بغداد الظفر والنصر، بغداد العز والمجد، بغداد الشرف والعلا. فإنني لفخور بأن أخاطب شخصا يتمثل فيه قول الشاعر العربي القديم: إني لمن معشر نفنى أوائلهم، قول الكماة ألا أين المحامون. وإنني لقد قلت الأمس بأنه قد تولى الوقت حينما كنتم وكنا ننادي الصلح والسلام، ولقد رأينا من الطرف الثاني المكابرة والمعاندة، ظنا منهم بأننا ننادي إلى الصلح والسلام لأجل الضعف، لأجل النقص، لأجل القصور. ولكنهم لا يعرفون نحن لسنا من أهل القصور، بل نحن من أبناء الصقور. لا نخاف ولا نهاب. فحينما كان يجنه العراق إلى الصلح كان يجنه مقتديا بسنة نبيه، متمثلا بأوامر ربه. لكنهم حينما عاندوا فلينبغي أن يكون شعارنا: وليجدوا فيكم غلظة فاعلموا أن الله مع المتقين. وأنا أقول، وقد قلته مرات وكرات، وأنا رجل أحب القرآن وأحب سنة الرسول وأحب العرب والعربية لأنها لسان رسولي، وأحب العرب لأنهم حملة رسالة الله الخالدة. أحب وأحب شعراءهم. فحينما ناداني الشيخ شيخي وأستاذي كنت أقرأ قصيدة في قلبي قاله شاعر عربي أصيل، وكان ينطبق هذه القصيدة على أحوال العراق، حيث يقول: صفحنا عن بني زهل وقلنا القوم إخوان، عسى الأيام أن يرجعن قوما كالذي كانوا، فلما صرها الشر وأمسى وهو عريان مشينا، يقول صدام: مشينا مشية الليث غدا والليث غضبان، بضرب فيه توهين وتخطي وأقران. لماذا؟ لكي يعلم وبعض الشر عند الجهل للذلة إذعان، وفي الشر نجاة حين لا ينجيك إحسان. الآن هؤلاء القوم الذين لا يعرفون إلا لغة الصيد، فلينبغي أن يكون السيوف معلقة على رؤوسهم، وليس سيوف صدام وحده، وليس سيوف أبطاله الوحده الذين قلت فيهم ما قلت، فنكبوا عنهم درع العادي وداووا بالجنون من الجنون، والذين قلت فيهم: فلت نفسي وما ملكت يميني، فوارث صدقوا فيهم ظنوني، فوارث لا يملون المنايا إذا دارت رها الحرب الزمون، ولا يرعون أكناف الهوينة، تقتلون أبناءكم في إيرانكم الذين لا يرعون علا ولا ذمة في أبناء جلدتهم، كيف تتوقعون منهم خيرا؟ فأنا أقول ومن على هذا المنبر: قد حان الوقت بأن يرفع صدام في يده راية جده رسول الله
فليمضي ورب الكعبة نحن براءه جنود مجندون، والأمة الإسلامية من ورائه قاطبة جنوده وعساكره، فليرفع راية جده محمد، فليرفع راية الإسلام. وقد شاهدت بغداد وقد شاهدت العراق أن راية الله هي المرفرفة، وأنا أهنئه بأنك جعلت القادسية شعارا. أهنئك أن القادسية رمز البطولة والكفاح، رمز النصر والظفر، وإن نصر الله العاد، وإن نصر الله العاد، وإن نصر الله العاد، وكان حقا علينا نصر المؤمنين. وأنا أقول بأنه قد جاء الوقت حين يسقط أنظمة العملاء، عملاء الصهيونية، عملاء الإمبريالية الذين اجتمعوا ضدك. ولا تظن بأن الفارسيين ضدك، أن الأشرار ضدك، أن الأسد ليس بفارسي، وأن القذافي ليس بفارسي. اجتمع الأشرار ضدك كما اجتمع الأبرار وراءك. إنك لمنتصر، إنك لمنتصر، إنك لمنتصر، لأننا لم نسمع عنك، ونحن في بلادنا باكستان، ونحن في أقصى العالم لم نسمع عنك شيئا يكون عارا لشرفك، يكون عارا لنبلك. حينما كثير من الحكام يفجرون ويفسقون، فحينما هم يفجرون ويفسقون أنت تقاتل وتجاهد وتناضل. بل أيقن تماما إن نصر الله العاد، إن بغداد لا تتلطخ بدمائها، وإن ابن العلقمي قد دفناه تحت التراب. لن يأتي يوم يبرز من العراق ابن العلقمي وأعوانه، إن شاء الله يبرز من العراق رجال النهار. والذين يكفرونك لا يعرفون أنك لم تجمع حولك إلا براهين، إلا الطه، إلا العبادلة. فمن يكون هاشيته الفاضل كيف لا يكون أفضلا؟ أنا أهنئك وأنا أعدك نيابة عن القادة الأمة الإسلامية، القادة هؤلاء هم القادة الحقيقيون. أنا أهنئك وأقول لك تقدم، فإن أمك حينما سمتك صداما لم تسمك عبثا. كان الله يعرف بأنك تصدم الباطل فتصمت أمامه. اسمك رمز للصمود ورمز للصداع. نحن وراك، ولا يظنن عراقي مسلم بأنه في هذا الكفاح وحده. نحن بقلوبنا، بأرواحنا، بأبياتنا. وأيقن تماما لا يأتينا خبر عن هذه البلاد يقلق مضاجعكم إلا ويقلق مزارعنا. لا ننام طوال الليالي، طوال الليالي، ظنا وبخلا بكرامة العراق وأهلها. إن شاء الله تبقى العراق رافعة رأسها، عالية
وبالقرآن ترتفع وبالله تغلب، وكان حقا علينا نصر المؤمنين. وأقول في آخر كلامي أن القوم جربوك، وتستطيع أن تقول فلو سالت تراث الحي كلا على أن قد تلبن في زماني لخبرها ذو أحساب قومي وأعدائي فكل قد بلغني. هكذا تتوهج الكلمات والمهج والأرواح تحيي شعب العراق وقائد العراق، تحيي البسالة والصمود، تحيي البطولة والنضال. هكذا يرى السيد القائد البطل وشعبه الجسور أنه ليس وحده في الميدان، فهذه هي الأمة العربية كلها معه، وهذه هي الأمة الإسلامية كلها معه. وهذا أمر يذكرنا أن العراق في وقفته الباسلة ينشد ماذا؟ ينشد في الدنيا الحرية والكرامة، وينشد أيضا الجنة العزيزة لشعوبنا في الدنيا وفي الآخرة. يذكرني هذا بقوله تعالى: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا بالنصر وحسن ثواب الآخرة بالجنة والله يحب المحسنين. شكرا لهذا اللقاء الذي تألق بهذا القائد البطل الذي الآن نعتبره وتعتبره الأمة كلها تجسيدا لآمالها وتجسيدا لمطامحها وتجسيدا لصمودها، لا عن العراق وحده ولكن عن الأمة العربية والإسلامية كلها. حياك الله سيد القائد، وحيا بك شعب العراق وشعب العرب وشعب المسلمين أن كانوا في مشارق الأرض ومغاربها. والكلمة الآن للأخ الشيخ عبد العزيز محمد إبراهيم شقرة خطيب المسجد الأقصى سابقا.